الرقاق الطري باللحمه المفرومه والبسله، او باللحمه المفرومه والجبن، ميكس جبن زي ما انت حابه. بنحط شويه بقدونس كده نكسر بيهم اللون، حلو جدا على سفرتك في العزايم او في الايام العاديه. معاك صفاء مجاهد من صفحه طبق طبانه. اول مره تشوفي القناه بتاعتي دعميني بسبسكرايب، فعلي معايا القناه عشان يوصلك مني كل جديد. شكرا جدا لمتابعتك. النار زي ما انت شايفه كده بصل، حط اللحمه ايا كانت بقى الكميه بتاعتها، ونقلبها كده ونحطها. تمام. وطبعا اللحمه المفرومه مش بتتغسل، ولكن المفروض ان هي ايه، بتتساب تصفي الميه بتاعتها لغايه ما تصفي خالص الميه، وبعد كده نبتدي نطبخ. طبعا هقلب فيها كده لغايه ايه ما لونها يتغير. لونها اتغير بالطريقه دي زي ما انت شايفه كده، فالكل بتتحط على بعضيها. بصلايه كبيره او بصلتين وسط، حسب كميه اللحمه بتاعتي، وبقلبهم لغايه ما يتبلوا معاها. تمام. بحالتي كده البصل اصفر كده يعني دبلت شويه، وننزل بقرن فلفل سبايسي او قطعه كريسه، ده اختياري. فك طبعا كده ويتناغم مع اللحمه بالبصل. المرحله دي قلبنا الفلفل وامتزج مع بعضه، بننزل بالبسله او فلفل الوان اللي انت حابه بقى تحشي. طبعا البسله ممكن تضيفي معاها فلفل الوان، يبقى جميل قوي. طبعا دي كانت متفرزه، فانا هسيبها تكمل السوا بتاعها، وانت لو مش مفرزه بتسلقيها وتحطيها على الخلطه. تمام. اول مش حابه بسله فلفل الوان مفيش اي مشكله، الحشوه هتبقى جميله جدا. بننزل بقى ايه طبعا، او لو مش متفرزه زي ما قلت لك بتسلقيها، يعني المهم ان هي تبقى مستويه. بننزل بقى بالملح والفلفل، تمام، مش اكتر ولا اقل، ونطره قرفه لو موجوده، ونقلب الخليط كويس كده. الخلطه بتاعتي جاهزه للحشو. شاي دهون في الاول. نلف بقى الحشوه بتاعتنا الجميله دي بمعلقه كبيره من السمنه او مكعبين من الزبده. نقلنا الحشوه بتاعتنا بنسيح السمنه او الزبده، وندهن الصينيه بتاعتنا بالطريقه دي. تمام. دهنه كويسه كده. تمام. خلاص. معانا بقى الرقاق الطري. الرقاق الطري دوت لازم يبقى طازه. نمسكه بقى نقطعها كده، نفردها ونقطعها كده قريب اهي زي ما انت شايفه كده. نعملها كده تاني اهي، هنعملها 4 بالطريقه دي كده. تمام. نقصهم بقى على بعض كلهم. طبعا زي ما قلت لك لازم يبقى طازه. طب اللحيه دي لو تخينه ومسمغه انا بقصها عشان بتبقى مش حلوه ابدا في الاكل، بتبقى فيها عضه كده ومش ظريفه. نحط بقى الحشوه بتاعتنا. لو عندي جبنه موتزاريلا، المثلث بتاعي بيبقى قدام والقاعده بتاعتها بتبقى ورا كده، ونملى الحشوه زي ما انت شايفه كده. تمام. تبقى جميله جدا. عايزه احط بقى جبنه موتزاريلا، ما عندك رومي ماشي مفيش مشكله. بنضم دي كده على بعضيها ونعمل رول بقى. نحاول ايه نبرمها كاني بعمل بالظبط ايه صباع محشي اهو كده. الطريقه دي تبقى كده. بنرصها بقى في الصينيه بتاعتنا. واحده تانية مع بعض. طبعا انا نسيت ادهن الاولانيه، لازم تدهنيها كده بالطريقه دي اهي، وبعدين تحطي الحشوه بتاعتك بالطريقه دي اهي. تبقى وسط يعني، مش كبيره او ولا صغيره، عشان تبقى باينه وتبقى حلوه. ونضم الاتنين على بعض ونبتدي نعملها رول. نضمها كده بالطريقه دي، مكترش الحشو عشان متقعش منها اهي. لو اتفتحت ممكن تحطي ورقه تانية مفيش مشكله. طيب اعمل ايه بقى وانا برص؟ بحط الفتحه بتاعت السمبوكسه بتاعتي دي تحت عشان ايه تقفل بالطريقه دي. وهعمل بقى كل الكميه بنفسي زي ما انت شايفه كده. نبتدي ندهنها كده من فوق طبقه سمنه بسيطه كده، نحطها في الفرن اللي يولعه 180 درجه حراره 180 لغايه ما تستوي من تحت، ونولع عليها الشوايه لو هي ما احمرتش في نفس الوقت. تاخد اللون الجراتاني الجميل. نشوفها نقدمها ازاي. معايا صباح مجاهد من صفحه طبق طبانه. لو اول مره تشوفي القناه بتاعتي ادعميني بسبسكرايب، فعلي معايا القناه عشان يوصلك مني كل جديد. شكرا جدا.